Voilà، راني في بلازا، رايحة ان شاء الله ال Winners. مرحبا بكم azul fellawen، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما تشوفوا رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو هذا ان شاء الله راح يكون في Winners، نروح نشري quelques trucs اللي يخصوني. Donc ما تنسونيش بال like. نوري لكم ال magasin من برا. صراحة ما كنتش بزاف البرد، mais البرد اليدين يضرب هذا البرد، vraiment لازم les gants هنايا، juste les gants، sinon لابسه normal. لبست les baskets bien sûr تاع l'hiver. Donc الباب هنايا يتحل وحده، يلا voilà انا في Winners، نرفد juste un caddie. نشوف هذا، هادي خرج وحدك. La première des choses واش ندير ال sac à dos تاعي parce que vraiment très lourd هكذا pour نكون à l'aise، sinon la veste نخليها دوكا، مازال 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 مازال. Sinon هنايا يتباع كلش في Winners، les produits de beauté، كاين même les sacs à dos، كاينين كلش، كاينين les séchoirs، les lisseurs، les vêtements، les vêtements pour hommes، pour femmes، pour enfants، كاين كلش. Voilà، la dernière fois وريت لكم في الفيديو اللي فاتت في Winners شريت un peignoir، franchement عجبني بزاف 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 بزاف. كاينين les sous-vêtements، صراحة عجبني بزاف. اوه على بالكم واش مازال ما شريتش؟ La veste، la doudoune مازال ما شريتش كامل. حبيت نشوف les doudounes، مازال ما شريتش une doudoune. شريت les baskets كيما وريت لكم la dernière fois تاني في Winners. اللي ما شافش الفيديو يروح يشوفو، يضغط على اللافتة البيضاء اللي تظهر دوكا على الشاشة، روحوا شوفوا الفيديو ولا ما شفتوهش. Je pense نخليه هنايا parce que ال rayon هذا ما يجوش بزاف ليه، donc نخليه هنا. Je prends mon sac à dos، نروح نوريكم كلش. والله exactement la veste هذيك اللي حبيت نروح نشوفها، exact c'est la même، la noire هنا. هذه finalement خفيفة. نشوف le prix، هذه ب180 دولار، 180 دولار، mais vraiment خفيفة، ما تدفيش، en plus chère. Sinon هذه doudoune طويلة، هذه finalement 2 XL. Le prix تاعها نشوف لكم le prix 129.99 plus 15% les taxes. Les taxes ماشي inclus هنايا في le prix، les taxes تخلصوهم في la caisse. كما قلت لكم مازال ما شريتش une veste، mais la veste هذه pour le moment normal مازال نلبس la veste هذه. شوفوا في الداخل خفيفة، vraiment خفيفة، وفي الداخل نلبس demi-manches. وفي les magasins كيما هكذا et tout ننحي la veste. دوكا juste هذا وين دخلت مازال ما نحيتهاش، sinon على بالي نزيد نطول شوية هنايا la veste تنحى. هذا كان 145 دولار ولا 99.99، presque 100 دولار. ما تنساوش les taxes، تزيدوا تخلصوا les taxes. Sinon à propos les vestes ما كان له كامل تشريو في الجزائر، زعما تقولوا حبس نشري la veste تماك et tout، parce que ça sert à rien، ça sert à rien، parce que ما رايحاش تدفي لكم. انا دفاتني دوكا ما tellement ما كانش بزاف البرد et tout، sinon كي يكون moins 30 et tout. Impossible تدفيني hein. Il faut pas s'attendre à des miracles. La dernière fois شفت وحده عجبتني بزاف mais dommage كانت XS. هذه Calvin Klein 2 XL. دوك نشوفو le prix. La marque هذه مليحة. 185 كانت ولات 129.99، 130 ولات. كاين les gilets هادو mais ما يصلحوش للشتا. Donc نروح في الجهة واحدة اخرى parce que كاينه une dame تماك. حبيت نشري les vestes هذوك تاع moins 30 et tout، mais à chaque fois يجيبو جديد هنايا في Winners. Même Marshalls parfois تلقاو les mêmes vestes les magasins هذوما. ولا عندي le temps je vais voir Marshalls، sinon هذه ça va. هذه la taille L. Voilà la marque. هذه ثقيلة بزاف. نشوفو juste price. هذه قلت لكم مليحة، كانت 350 دولار، après ولات 250، après رجعت دوكا 185. هذه vraiment ثقيلة بزاف بزاف بزاف، تدفي بزاف، تدفي grave. ال style هذا ما نحبوش. En plus de ça انا نلبس M، la taille M، وهنا généralement ما تلقوش بزاف le choix، يجيبوا وحده ولا تما. Par exemple هذه la taille L، لو كان نحوس دوكا la taille M ما نلقاش. Comme la dernière fois كيما قلت لكم عجبتني هذيك تاع XS، كي قيستها جاتني صغيرة بزاف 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 بزاف، ما كانش les tailles. هذوما كامل خفاف، juste هذه هذا manteau، هذا ثقيل، c'est un manteau noir طويل طويل vraiment بزاف طويل، la taille S. هذا ما يتبللش مليح، شفتوا la qualité تاعو، qualité مليحة mais بزاف طويل. انا c'est pas possible نلبس حاجة هكذا بزاف طويلة، pas possible. هذا كان ب200 دولار ولا 129.96. Finalement درت sac à dos pour rien puisque راني نجر في ال caddie هذا partout. هذا مليح، j'aime beaucoup، طويل super beau. Voilà كيفاش يجي. على بالكم نروح نقيسو، malgré على بالي ما نحبش style هذا، mais peut-être يجي في اللبسه مليح، why not. Non شفتو رفدوه directement رفدوه. كاين les vestes هنا، نشوفو هنايا les vestes. هذه Columbia، la marque مليحة mais خفيفة. Bien sûr ولا عندكم quelques questions حابين تعرفوا حاجة هنايا في كندا قولوا لي ان شاء الله، ولا عرفت bien sûr نقول لكم كلش، ما نبخل عليكم حتى حاجة. C'est un ensemble هذا 7 كان ب 48 دولار، دوكا ب 24.99. هذا pour c'est quoi 6 ans، 6 ans هذا non oui pour 6 ans هذوما. هذا تاني c'est un set pour fillette de 16 ans. La marque, c'est Skechers. Skechers. كان 48 ولا 24.99. كاين هذوما تانيك، c'est un set تانيك شباب بزاف، la qualité هنايا بزاف top. نشوف le prix تاع هذا parce que كاينين des familles يحبوا يجوا. Donc هذا 24.99 دولار. صراحة le prix مع la qualité اللي نمسها دوكا، ça vaut le coup. هنا هذه ومع في الداخل on dirait قطن تدفي. La taille, c'est la même كامل هادوما. قلت لكم كاينين les familles حبوا يجوا، donc حابين يشوفوا quand même le prix. هذا كان 38 ولا 19.99. كاينين les pyjamas، les sets هادو تانيك. هذه pour 3 ans 12 دولار 99، mais هذه la qualité ماشي مليحه. هذوما ماشي ملاح بزاف. هذا pour 16 ans، imagine. شوف le prix، 44 دولار. Sinon كاينين هذوما، هذا par exemple 29.99 دولار. كاين les mini sacs à dos هذوما، كان 32 دولار ولا 21.99. اوه، كيما تشوفوا la pochette هذه تجي معاها ال fard à paupières هذا مع ال gloss، je pense brillant à lèvres. Voilà، هذا c'est à combien؟ 22 دولار ولا دوكا en promotion 14.99. صراحة لو كان تشري هذا pour une fillette تكون la plus heureuse au monde. Oh، شوفوا les cute هادو تانيك، واو cutie صراحة. 12 دولار 99، كان ب19 دولار. شوفوا كاين toutes les couleurs، كاين même le rouge، كاين هذا. C'est beau. كاين les pantoufles 9.99 دولار. هذه كانت ب18 ولا 9.99، ما كانش le prix، ما كانش، كان le prix 9.99. Qu'est-ce que j'ai fait؟ Voilà، كاين هذا. شوفوا لي شحال cute. هذا ال bandeau هذاك اللي دار الواحد كي يروح ينام et tout، pour les yeux، ال gloss، lip gloss، voilà، hair clips مع هذوك اللي يشدو شعر et tout، مع هذه slippers، les slippers. ايه هذه واسمها eye mask. Voilà، هذوما كامل كانوا ب20 ولاو 12.99. صراحة شابين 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 شابين، يدفو. كاين هكذا تانيك. Voilà، شحال شابين، كيف كيف يجي معاهم. واش قلت لكم قبيلك le prix c'est le même 12.99. هذا pour 5 ans، la tenue de neige هذه. Voilà، pour 5 ans. السروال هذا كما تشوفوه pour la neige. نشوفو juste le prix، بزاف تدفي فيها la bretelle هذه. شحال le prix؟ كان ب 155 دولار ولا 109.99 دولار، et دوكا راه ب 60 دولار. Vraiment هذا affaire اللي يديه، vraiment affaire، parce que vraiment ثقيل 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 بزاف. نوريه لكم هكذا de loin، بزاف شباب، même la couleur vraiment top. شوفوا هذه، يجي c'est un set، le haut مع serre-tête مع la robe، la jupe، voilà، jupe longue. هذه كامل بشحال؟ نشوفو le prix. هذه كانت 40 دولار ولات 29.99 دولار. هذه c'est un set complet. Oh my God، oh my God، شحال شابه، بالشابو، ب la pochette، même assorti avec le chapeau، le haut مع la jupe. هذه كامل pour 7 ans، 7 et 8 ans، تلبس حتى ل 8 ans. كانت 50 دولار ولات 34.99 دولار. شوفوا les sets هذا، franchement هذه 4 ans، يجي معها pull هكذا في الداخل، بونطالون مع البلازر. هذوما c'est à combien؟ شوفوا le prix برك. واو، قريب طيحتها قريب. Le prix كان 65 دولار ولات 44.99. صراحة qu'est-ce que j'ai remarqué؟ Voilà، Europe 104. Qu'est-ce que j'ai remarqué هنايا؟ Les vêtements pour enfants رخاص، même la qualité مليحة تانيك. شفتوا كيفاش شابين؟ هذه تانيك، واو cutie. هذه 24 دولار، داروا لها rabais تانيك، نقصوا لها. هذه pour 4 ans، كاينه حتى 8 ans. J'adore. Sinon هذيك اللي وريتها لكم قبيلة كانت هذه 12 سنه، هذه 12 وهذه 8 7، voilà كي قلت لكم exact. دوكا راهي 22 دولار، هذه ب 22، ça va. نحب انا les couleurs هذوما، même pour homme هنا كاينين les couleurs هادو. هذه 16 دولار ال set هذا هكذا، pour que يكون عندكم une idée. مليحة pour la piscine et tout، pour piscine هذه. هادو ما كاينين هنايا، attends نوريكم، attends نقاريها. هنايا كاين les bougies 14 دولار، كانت 22 ولا 14.99. انا نحب les bougies هذوك تاع الكافيه. كي كنت في بجاية حوست عليهم بزاف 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 avant ما نجي، حوست كي نقول لكم بزاف بزاف، ما لقيتهاش كامل. Ça sent bon. ما لقيتهمش، mais c'est fort، ما لقيتهمش كامل. Après كي جيت هنايا لقيتهم في Walmart، mais ما شريتش، dommage. ويلا نزيد نلقاهم une autre fois نشري ان شاء الله. ب4.99 هذا كامل، هذا كامل، هذا مع هذا، هذوما كامل 12.99، كانوا 17 دولار. من صغير حتى الكبير كانوا ب50 دولار ولاو 29.99. كاين هذا fouet 7.99، كان 12 دولار. صراحة عجبني. كاين هذا spatule حلمول. ال moule 6.99، ال moule forme cœur. كاين هذا 9.99، كان 14 دولار. تيجيو كامل مع بعض هكذا، les spatules مع هذه كامل خمسة. هذه ب16.99 دولار. En vérité تما هذا خيرة، تما يجي مع هذا، mais كامل ما نحتاجهمش apparemment. نحتاج هذه برك، انت عجبتني tellement la couleur et tout. هذه وحده ب5.99، 5.99 دولار. Les pâtes 19.99. صورت لكم الحوايج هذوك تانيك تاع Dollar Store. اللي ما شافش الفيديو bien sûr يروح يشوفو. J'espère ما خلاصوش les cintres، parce que جيت spécialement على جال les cintres. لا، جيت spécialement pour les cintres. كاين نوريكم les bols هنايا ولا الفناجل شحال يديرو. هذا 9.99، كبير بزاف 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 بزاف. كاين هذوما 6.99، كانوا 11 دولار. Bien sûr la qualité هذه خير من هذيك تاع Dollar Store bien sûr. شفتوا les prix؟ هذا 5.99، حاجة مليحة bien sûr. Attends، نرجع، سأعود أدراجي، نروح نحوس على les cintres. هذه 12.99 دولار. وريت لكم كيما هذه في Dollar Store، mais ما شفتش le prix هناك. هنايا 16.99. كاين هذه 9.99. هنايا les cintres finalement. الله الله، ما شاء الله، شحال خير واختار. انا حابه نجيب هذوك تاع 30 direct، ni gauche ni droite، نشوف juste le prix، je compare مع la quantité ونشري. Voilà، هذا كان 30 دولار ولا 19.99، اي نقصوا 10 دولار. هذا مليح صراحه. Normalement نجيب هذا، نشوف هذا تانيك فيه 30، mais normalement كيف كيف le prix 19.99، juste la couleur شويه foncée على هذه. Quelle couleur نجيب؟ هذه normalement، هذه نجيبها 19.99، مليحه صراحه pour 30. Les tapis pour la salle de bain 14 دولار 99، صغير ملاحة. كاين في الدولارما ان شاء الله، كاين واحد دولارما نوري لكم. هذه اللي يعلقوا بها les casquettes اللي عنده بزاف، 24.99. هذا ال rideau هذاك اللي يجي يكوفري la baignoire، 100% coton. هذا مليح. هذا شحال le prix؟ 9.99، كان 15 دولار. هادو ما ملاح. نديكم تشوفوا les serviettes، يكون عندكم une idée تانيك. عندي mini serviettes هذوما. Le prix كانت 18 دولار ولا 9.99. Voilà les grandes serviettes ملاح هذو، بصح le prix ما عرفتش وين. شوف هنايا le prix، la couleur تاعها شفتو شابه بزاف. كانت 20 ولا 16.99 دولار. كاينين كلش. Les serviettes هذوما vraiment عجبوني بزاف. الواحد والله اللي كان ما يضيع دراهم ويشري. تماك في الجزائر، تجيو تشريو هنا directement. صراحة كاين حوايج ندمت عليهم كي شريتهم، ولا حابين ندير لكم فيديو نهضر لكم على هذاك. هذه 12.99. Hello. هذه pour enfants شحال كبيرة. Le prix 29.99. D'oreillers هذوما كبار 29.99 دولار، كانوا 50 دولار. كاين les grands tabourets هذوما كبار 16.99. Donc bien sûr ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour يوصلكم كلشي جديد. La section هذه كامل pour hommes، كامل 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 هكذا. Donc نوري لكم شوية شوية. هيا نروحوا la section تاع sport. هنايا كاين classique. Voilà السبدات هذه كانت 30 دولار ولا 19.99. هذه 24 دولار 99. Voilà la ceinture، les ceintures هذوما كامل هذوما 19 دولار. لحقنا la section تاع les chaussettes هذوما ملاح خشانه، هذوما كانوا 24 دولار et دوكا 12.99. Voilà 12.99 كما شفتوا. كاين بزاف les modèles صراحة. كاين طوال هذو 16 دولار 99 بولو. كاين هنايا 6، هنايا تانيك ال pack تاع six chaussettes هذو مملاح تاع اديداس lisse ال tissu مليح، كانوا 28 ولاو 16.99. كيما هذو exact كيما هذوك تاع بولو. نوري لكم هذوك الخشن بزاف تاع الشتا، les tissus هذوما شوية. هذا خشين بزاف بزاف بزاف. هذا مخدوم زعما بالصوف هذاك تاع les moutons، كان 18 دولار دوكا ولا 12.99. كاين deux paires هنايا. Vraiment هذا يسخن بزاف. كاين هذوما تانيك، هذوما non tissu non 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 non. كاين en tous les cas beaucoup de choix. كاين هذو تاع الثلج خشان، كاين deux paires هنايا. هذه كانت 12 دولار ولات 6.99. Lisses هذوما. كاين هذو هذو اللي خشان plus que كامل اللي شفتهم دوكا. Une seule paire ب9.99 كانت 18 دولار. تراثا غابي 28 دولار. Voilà هي كاين les shorts، ماشي ال moment les shorts دوكا. كاين la veste هذه، هو هذه XL mais كيفاش ثقيلة، faut voir. هذه vraiment تاع الشتا القوية بزاف. XL هذه عندها هذوما. هذه بشحال le prix؟ ثقيلة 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 ثقيلة. Et دوكا راهي rabais نقصوا لها حتى 70 دولار. Vous imaginez 70 دولار. صح الموديل على بالي ما رايحش يعجبكم كامل، mais ثقيلة بزاف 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 بزاف. ال jogging هذا شو voilà. شوفوا les prix 19.99. نوريكم كلش. تما نروح من les vestes، les joggings، les pyjamas. هذا XL. Voilà. XL، le prix كان 32 دولار ولا 24.96. هادوما اديداس سخونين، vraiment j'aime beaucoup. انا نحب نشري الحوايج pour homme. كانت 65 ولا 49.99 دولار. Voilà، كاينين en bleu. هذه بال capuche، ماشي كيف كيف كامل. هذه M، la taille M، وهذه 2 XL. شوفوا juste le prix 39.99 دولار، كانت 60 دولار. هذه اديداس، ال tissu مليح بزاف. كاين les pantalons هذوما style vraiment bizarre هنايا، كان 80 دولار، دوكا 49.99 دولار. Par exemple ال pull هذا Puma، simple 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 خفيف، 75 دولار. تمام، ما نقتلوش هذا، نقتلو officiel. Et دوكا ولا 29.99، خفيف بارد بزاف. هذا واو Reebok. نحب تانيك la marque Reebok، كنت نلبسها بكري كي كنت صغيرة. هنا 32، كي كنت 32 ولات 24.96. J'aime، شفتو 29.96. هذه تانيك vraiment خشينا بزاف بزاف بزاف. هذه XL، شوفوا le prix كانت 58 ولا 59.99، ما هبطولهاش. Voilà، c'est ça le prix، vraiment خشينا بزاف. كاينين les joggings هنايا simple simple، هادو le prix سهلوا لنا الامور، 24.99، مليحة للشتا pour l'hiver. كان 32 ولا 24.96. زعما même la couleur شابه. هذه تانيك ماشي pour l'hiver، mais نشوفوا le prix كانت 60 دولار ولات 39.99. نوريكم هذا blanc. هذا بشحال؟ 24.99. ال matière هذه M، la taille M، هذه شابة 39.99. كاين هذه بال capuche 34.99. Enfin شفت pantalon jean slim normal، ماشي slim بزاف mais bon. La taille دا شوز 34 30 L. هذه le jean 29.99 دولار. Mais ما ينفعش هنايا les jeans في l'hiver، تما l'hiver هذيك اللي قوية بزاف ما ينفعوش، parce que تقلل comme si جليد. حبيت نوريكم quelques pantalons كيما هذا par exemple 34 دولار، كان 89 ولا 34.99، 39. Les pantalons simples كيما اللي في الجزائر. كاين bizarre كيما هذا، كاين simple، كاين noir، كاين 29 دولار في 96، 39، ماشي غاليين بزاف. كاين style هذا problème، chacun a son style، ما تعرفش كامل واش توري، mais j'essaie نوري كلش tous les styles. هذه 240 دولار دوكا ولات 129.99 دولار، bien sûr plus les taxes. هذه تاع l'hiver تدفي بزاف. كيفاش نوريكم هذوما. هيا ندمت ندمت ندمت. هذه ثقيلة ثقيلة ثقيله، كيفاش نوريها لكم؟ فشلت. ياه le prix ان شاء الله ما يفشلناش. كانت 300 دولار، دوكا 149.99. شوفوا les styles هادو. هذه كولومبيا مليحة، les boutiques كاوي ولات 40 دولار، كانت 130 ومع هبطوا لها 79.99، دوكا 40. مليحة هذه، même la couleur مليحة بزاف، la taille en plus de ça S. بانت لي زعما كبيرة هذه، finalement la taille S مليحة بزاف، شابه، j'aime beaucoup. نحب la couleur هذيك. هذه تاني هذه XS، la taille XS، كانت 240، دوكا 129. Donc ولا عجبكم الفيديو، bien sûr ما تنساوش ديروا لي like، اشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour يوصلكم كلشي جديد. ولا حابين نوري لكم les bonnets، les gants، قولوا لي، parce que الفيديو هذا sinon يجي بزاف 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 طويل والله. هذه 14.99. Donc à la prochaine ان شاء الله، bye bye.